يقولون أن الأسد فقط هو من يمكنه قتل أسد، ولكن على الرغم من القوة والشراسة التي تتمتع بها هذه القطط البرية، يمكن أن تصبح ضحية للحيوانات التي تقوم بافتراسها. هناك عدد من الحيوانات القوية والشجاعة التي يمكنها الدخول في معارك حقيقية من أجل البقاء ضد الأسود، وفي الكثير من الأحياء تخرج منتصرة وتنتهي المعركة بصورة مأساوية للأسد. هل أنت مستعد للتعرف على أكبر خصوم ملك الأدغال؟ في هذا الفيديو سنتعرف على 3 حيوانات يمكنها قتل الأسد بكل سهولة. إذا كنت تريد معرفة ما إذا كان النمر يمكنه قتل الأسد أم لا، فعليك الانتظار حتى رقم 2، لأن الغابة قد يكون لها ملك جديد. حسناً، هيا بنا. أولاً، الزرافة. هل حقاً الزرافة قادرة على قتل الأسد؟ الزرافة هي إحدى أنواع الثدييات الإفريقية، وتعتبر أطول الحيوانات البرية بلا منازع، وبسبب كبر حجم الزرافة وسرعتها الكبيرة في الجري، فإنه لا توجد حيوانات كثيرة تقوم بمطاردتها ما عدا الأسود، حيث تعتبر الأسود أكثر الأعداء الطبيعية لها. فهذه المخلوقات المخيفة قد تخصصت في اصطياد الزرافة. هذا الفيديو يوضح لك أنه مهما كانت درجة القوة والشجاعة، فيجب ألا تهاجم الفرائس الكبيرة، لأن العواقب قد تكون وخيمة. الزرافة بإمكانها قتل الأسد بكل سهولة باستخدام أرجلها القوية، ويوجد في رأسها قرنين عادة تستخدمها في القتال ضد الذكور، وذلك من أجل فرض مرتبتها الاجتماعية عبر سلوك يعرف بالتعانق، ولكن لا بأس في استخدامها للدفاع عن نفسها ضد الأسود. وبالرغم من أن الزرافة ليست رشيقة كالأسود، إلا أنها إذا سنحت لها الفرصة لتوجيه ركلة بأرجلها الأمامية أو الخلفية ستسبب له إصابات بالغة الخطورة، وقد تؤدي إلى موت الأسد في الحال. ثانياً، النمر. النمر دائما يحاول الفوز من غير الاضطرار للقتال، وإذا كان الأمر يتطلب للترهيب والمصارعة فلن يكون جادا منذ البداية، ولكن الأسد لن يفوز بتخويفه. إنه صراع أكبر القطط البرية، ويتطلب القتال بين هذه المفترسات بذل الكثير من الجهد للفوز بالمعركة. من المعروف أن النمر هو أكبر القطط البرية على الإطلاق، حيث يصل وزنه إلى حوالي 300 كيلوغرام. أما الأسود فيتراوح وزنها بين 150 إلى 250 كيلوغرام للذكور. ومن هنا يمكنك ملاحظة أن النمر يفوق الأسد في الوزن، ولكن ليس أكبر منه بكثير. ومن هنا يمكننا معرفة أن النمر لديه قوة عضلية أكبر بكثير من الأسد، لدرجة أن البعض يقولون أن النمر أقوى ب10 مرات من الأسد. وتعتبر النمور أشجع بكثير من الأسود، حيث دائما ما تصطاد بمفردها. أما الأسود فتعتمد في الصيد على الفريق. وهنالك العديد من الروايات التاريخية المتداولة التي تحكي عن قتال الأسود والنمور، وغالبا ما تخرج النمور منتصرة. في عام 2011 قتل نمر بنغالي في حديقة للحيوانات بمدينة أنقرة التركية أسدا بضربة واحدة على عنقه، حيث قطعت هذه الضربة وريده الوديجي. وتمكن النمر من الوصول إلى الأسد عندما عثر على ثغرة في السياج الفاصل بينهما، لتتسبب ضربته مباشرة بسكتة دماغية للأسد. ثالثاً، الجاموس. تشكل الجواميس سيئة السمعة فرائس رئيسية للأسود، ولكن أسد واحد يقتل جاموسا لم يسمع بذلك أحد، إذ أن الأسود عادة تعمل كفريق من أجل مهاجمة جاموس منعزل عن المجموعة للتفوق عليه، ومع ذلك يفشلون في الكثير من الأحيان. وفي الحقيقة يعتبر الجاموس أكثر خطورة بكثير من الأسد، ولتجنب خطورة البالغين تقوم الأسود في العادة بمهاجمة صغار الجاموس، إلا أن الجاموس يصبح أكثر عدوانية عند استفزازه، وسيفعل أي شيء من أجل حماية العجول الصغيرة. يمكن للجاموس بقرونه القوية أن يسبب جروحا خطيرة للأسد، والتي ربما تتسبب بموته. وإذا كنت إلى الآن لا تعتقد أن الجاموس يمكن أن يخوض قتالا مميتا ضد الأسد، فما عليك سوى مشاهدة هذا الفيديو. الآن حسب رأيك، ما هو الحيوان الأكثر خطورة على الأسد؟ اكتب لنا رأيك في خانة التعليقات أدناه. إلى اللقاء.